قل لي لشو؟ شو؟ بشو عم تفكر؟ يا سيدي عم فكر اني ما عود فكر، كل ما افكر اني ما عود فكر بتفاجئ وبلاقي حالي عم فكر، بتجيني الافكار فكرة ولا فكرة. غض بصرك، غضه. غضيته. خير يا اختي، خير خير، في شيء؟ خير يا اختو، صار معك شيء؟ يا لطيف. ولي على قلبي. شو بك لمس؟ شو بك واقف قدام باب بيتنا المخلوقة؟ وجدتها. لك شو هي اللي وجدتها؟ لك دي ما بصير تتفرج هيك. الحب، الحب المخلوقة. لك حب شو انت الثاني؟ لسه هلا شفتها بتقول لي حبوا غيره. امشي امشي خلينا نروح نشوف الشباب عندنا شغل. ولك وين بدك يعني روح واتركها؟ ولك عمي اذا الك نصيب ما بتروح، تيجي لحالها. امشي. شو نعمل؟ ندق الباب، خلينا نفوت من الباب ونتعرف على اهلها. سباركا دان طلع لي. دقوا ما دقوا، دقوا. مياو مياو. يا لطيف، بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي. السلام عليكم. محسوبك النمس من الحارة، من قبضايات الحارة، فينك تقول يعني أقبض قبضايا بالحارة كلياتها، ما حدا بيوقف قدامي. أنت شو اسمك؟ شو؟ ليش ما عم تحكي؟ شو بك ساكتة؟ ايه خجلانة ما هيك؟ ليك على فكرة يا بنت الحلال، ما في أحلى من البنت المرباية الخجلانة، أنا روح قلبي البنت اللي بتخجل ومرباية هيك يعني شرواكي بالخير. شو بدي اقول لك؟ اوعك اوعك يا بنت الحلال تفكريني اني انا بجي تحت الشبابيك او اني نسونجي او هيك او هيك، اعوذ بالله. انه المثل بيقول لك خدي ابليس ولا تاخذي نسونجي رخيص. شو بك ما عم تحكي؟ احكي لك كلمة. طب بس جاوبينا يعني، معقول هيك؟ اجبري بخاطرنا بكلمة. ما حابة تحكي من أول مرة، خلص فهمت عليكي. ولك يا بردي المربى الخجلان أنا. يلا أنا رح أروح، بس المرة الجاية بدك تحكي. ماشي؟ ماشي. السلام عليكم. نمس. شوفي شوفي، بسم الله عليك، تقربوا قولا من الله. شباب شباب، لك رعبتني، شو عم تعمل هون؟ مصطومة عم سويها. لك سمعت السمعة؟ شو؟ ابو جودة وزلمه مسكوه لمعتز، قال شو؟ تاهمينه انه هو اللي قتله لظافر. يا لطيف، ايش كان الحكي صحيح؟ معقول معتز يقتله لظافر؟ لك إيش كان هيك رح يمسكوا فينا نحن كمان ويشحطونا، إيش منه تضاربنا معه وتماسكنا. يستر عرضك نمس لا تقولها. قلتها. تف من تمك. على حب الله خليك ساكت. عيونه. لا تخليني اعصب عليك. لا ما بخليك تعصب علي، خسر. هو الله يرضى عليك، تعلم لك شي كار. إيه؟ خليه ينفعك باخر عمرك. ليش بدي موت؟ شو باخر؟ طول بالك عقيد، لساتنا شباب اول عمرنا، بس انت بتمون عقيد، بتمون على الرقبة، والرقبة سدادة لعيونك يا عقيد. لك الله ما بلاني انك تنجد بان. اي والله مبين. شو اصحاب خربت انا الارجيله. طول لي بالك، طول ما تعصب عليهم، ما عليك. صب لهم كاستين شاي، خليهم يطلعوا من خليتي. مياو مياو مياو. مياو مياو مياو. وينها؟ وهي شو بدي أعمل فيها هلا؟ على حظي أنا. كيف هيك؟ جبت لك هي. حلو. ليش عم تعمل فيني هيك؟ وين راحت؟ شو بدي أعمل هلا بعلبتها الحلوة أنا؟ مين بدي أعطيها؟ لتنكة؟ هذا أنتي. السلام عليكم. اشتهيت لك هي. أوكي. يعني عن جد عن جد الواحد وقت بيشوف وشك بيقول سبحان الخالق، هي بدون غندرة وهيك هلا فهمت المثل بيقول الشرنة شرنة لو حطت كحلة وحنة، والحلوة يا حلوة لو صارت تيتة وكنة، والكوع كوع لو تمت تتغدر أسبوع. علي الحلال وشك هو اللي عم يحلي الغندرة، مو الغندرة اللي عم تحلي وشك. قولي لي كيفك اليوم؟ لا اليوم بدك تحكي، إذا كان ما حكيتي حأحمل حالي وأمشي. بمشي ها، ما عود برجع بحياتي. سيبك، اصبري خاطري بكلمة. خرسة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. خرسة، تحب وحدة خرسة يا نمر؟ معقول تتزوج وحدة خرسة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك شو عم تحكي أنت يا زلمة؟ اوعك تحكي هيك، بكرة الله بيبليك. حرام هالحكي. استغفر الله، استغفر الله العظيم. بس بسم الله وما شاء الله عليها على هالوجه، عن جد وش مثل الملائكة. سبحان الذي خلق لها الوجه. إلهي الله يستر عليها يا رب، الله يختارني في خير. ولك وين رحتي؟ ولك على اساس تكة وراجعة. وين فاتت هاي؟ شو بدها تعمل؟ ايه شو؟ اسمي فرحة، يا فرحة عمري انتي. بدي اسألك فرحة، لا انتي صوتك من يعني مرض بعدين ولا من زمان وقت كنت صغير هيك؟ من زمان. زعلتي على جدك ابوك؟ زعلتي على ابوك وقت ما وقت مرضتي، وقت زعلتي على، إيه، فهمت عليكي. ما عاد فيكي تحكي، ما في دواء خلي. في اخذتي؟ جربتي كل شيء؟ معلش معلش بنجرب ان شاء الله يا رب بيمشي حال. انا شو ماني شو بدي شو بشتغل؟ انا على باب الله، على باب الله بشتغل كل شيء. شو بدي اقول لك يا بنت الحلال؟ بكره بس اتجوز ان شاء الله يا رب، بدي اياك تديري بالك من عيون العالم، شنو الناس مالها غير الحسد وضيقة العين يا كان. بس بكره بدك تديري بالك من اقرب الناس اليك يا كان، شنو بيقول لك المثل، لا تحكي لصاحبتك على جوزك بالمرة، بتصير هي جوا وانت برا. لك تقبرني هالضحكة الهي. Hey!